تمام بلاق بيفتح وبيكشف وراء تينا وأنيس زبيدي على مين الرجال بالبيت، أنت أو هو؟ كانت تعمل كل شيء لتخلينا أحسن العالم، كانت تشتغل كل شيء. أنا أسئلتي رح وقفهم هون، والنتيجة هي في مسخرة أكثر من هيك؟ يروح يبيع مرته وأخته قبل. زيح بس لو سمحت. رح كب على حالي مصاري ورح تشوفي وين رح تصير، كل اللي بيلبسوا سليبه بيطلعوا فيه. ما تفكر تهجم علينا يعني. أنا ما رح أعترف. بلا تشفير بتوقيته الجديد، السبت 9:30 المساء على الجديد.